مساء الخير، مساء الحب ومحبة من بغداد، عاصمة الجمال والحب والحضارات. طبعا أنا ما حضرت نفسي لكلمة، أنا سعيد جدا وفخور موجود معاكم. أول شيء أشكر إدارة المهرجان وأستاذ عباس فخاجي اللي نظم هذا المهرجان وجمعنا كلنا نكون متواجدين ببغداد، عاصمة الحب وجمال. احنا جينا من أربيل برفقة نخبة من فنانين، منهم فنان ميرا علي اللي ساهمت أكثر من أعمالي، أكثر من 400 ألحان غنت من الألحاني، وكذلك فنانة تونسية من تونس لميا جمال، وفنانة حسنة مطر من لبنان، وفنان عدنان تيمور. وأشكر كلكم وشكرا لإدارة المهرجان مرة ثانية. وممكن أقول كمان كلمة بالكردي عشان.